السلام عليكم ورحمة الله. نحاول في هذه الحلقة أن نجيب على السؤال التالي: أين نقف اليوم؟ وأقصد نحن العالم، ما الذي نراه اليوم أمامنا؟ وما الذي نتوقع في الفترة القادمة فيما يتعلق بالنظام الدولي، فيما يتعلق بموازين القوى العالمية، كوننا نعيش حالة انتقال. كل حالة الانتقال هذه مفتوحة على احتمالات كثيرة، لكن سنجتهد في تقديم رؤية لما هو عليه الحال، مسترشدين بالمنهجية التي وضعناها في هذه الحلقات من استدعاء البعد الجغرافي والبعد التاريخي والعقل الجمعي لهذه الأمم. الحقيقة أن العالم كما نعرفه دائما ما تتصدر إما دولة واحدة أو مجموعة من الدول. في الغالب هذا الذي حدث عبر القرون الماضية. القرن السادس عشر على سبيل المثال كان قرنا عثمانيا بامتياز. العالم كان يعني يرى الدولة العثمانية كدولة قائدة ومركزية، الدولة المركزية في العالم. في القرن السابع عشر فما بعد بدأت القوى الأوروبية تحاول الانعتاق والانطلاق خارج الإطار العثماني أو المجال الحيوي العثماني، فبدأنا نرى إسبانيا والبرتغال تحاولان الوصول إلى الهند. طبعا وصل كولومبوس إلى أمريكا اللاتينية في ذلك الوقت، ولكن أيضا البرتغال عبر فاسكو دي جاما حاولت أن تصل ووصلت فعلا إلى الهند. ثم بدأ الاقتصاد العالمي يتغير، وبدأت طرق التجارة تلتف حول المجال العثماني. ضربت أيضا عبر البرتغال، ضربت التجارة التي كانت تعبر عبر دولة المماليك إلى البندقية، وهذا أدى إلى تراجع كبير في الحضور الإسلامي. فالدولة الإسلامية المتمثلة بدولة المماليك وكذلك بالدولة العثمانية بدأت تتراجع لحساب قوى أوروبية ناشئة. هولندا كانت أيضا لها حضور كبير في تلك الفترة، كان أسطولها وتجارتها مقدم على معظم الدول الأوروبية الأخرى. القرن الثامن عشر فرنسا أصبح لها حضور كبير، وأصبحت أيضا مقدمة على دول أخرى كثيرة، وبدأت تتوسع وتنفتح على وتحتل وتستعمر دولا كثيرة. القرن التاسع عشر كان قرنا بريطانيا، كانت الدولة البريطانية تسيطر فيه على مساحة هائلة من الكرة الأرضية وإمبراطوريتها، مع العلم أنها جزيرة صغيرة. بريطانيا جزيرة صغيرة في الحقيقة، وهذا يعني شيء سنناقش في يوم ما عندما نتحدث عن الأبعاد الجيوسياسية للجزر. وأنا بتقديري اليابان وكذلك بريطانيا تستحقان دراسة في إمكانية تشكل البعد الإمبريالي والبعد الإمبراطوري. القرن التاسع عشر كان قرنا بريطانيا، وقد شهدنا في القرن العشرين بداية تراجع الإمبراطورية البريطانية. الإمبراطوريات عادة لا تتراجع فجأة، يعني ما بنصحى الصبح نلاقيها انتهت، لكن تأخذ وقت طويل حتى تتراجع. هذه الدورة التي تتراجع فيها الإمبراطوريات هي في الحقيقة دورة معروفة في التاريخ، فيها عناصر لها علاقة بالاقتصاد، لها علاقة بحركة رؤوس الأموال، وكذلك طرق التجارة، لها علاقة بالديناميكيات الداخلية للإمبراطوريات، لها علاقة بتوسع الإمبراطوريات وإنفاقها المبالغ فيه. لما تبدأ الإمبراطورية تنفق على تراثها وميراثها وعلاقاتها الاقتصادية وعلى أسطولها البحري ما لا تستطيع أن توفره، تبدأ أيضا بالتراجع. وهذه الدورة في الحقيقة درست اليوم دراسات كثيرة جدا، وأنا أريد أن أحيلكم إلى كتاب كتب في هذا الشأن حول كيفية فهم التغير في الإمبراطوريات وفي العالم. الكتاب بعنوان Principles for Dealing with the Changing World Order، مبادئ التعامل مع تغير النظام الدولي. مؤلفه ري ديليو، وكان رجل أعمال بالمناسبة وقام بهذا البحث التاريخي. قدم رؤية في غاية الأهمية عن الدائرة أو الدورة الحضارية وكيفية تراجع وانهيار الإمبراطوريات، وأنصح بقراءته أو بالاطلاع على العمل الوثائقي والموجود على اليوتيوب.
هنا نعود مرة ثانية إلى القرن التاسع عشر. بريطانيا كانت قد توسعت. صيانة الإمبراطورية يحتاج إلى كمية هائلة من الموارد، لكن هناك إنتاج جديد بدأ يظهر في أمريكا، وأمريكا هذه بالمناسبة في غاية الأهمية أن ندرس بعدها التاريخي. لماذا؟ لأن لما فتحت أو لما استعمرت أمريكا اللاتينية، وأنا أقصد هنا الاستعمار الإسباني والبرتغالي، المستعمرون الإسبان والبرتغاليون كان لديهم هدف واحد ورئيسي، وهو جلب الذهب وجلب الفضة واستعمار الأرض من أجل تحقيق مكاسب اقتصادية. أما المستعمرون الذين ذهبوا إلى أمريكا الشمالية، كندا والولايات المتحدة الأمريكية حاليا، هؤلاء جاءوا من أوروبا الغربية ومن شمال أوروبا، وكانت لديهم دوافع أخرى. هؤلاء جاءوا ليستوطنوا. كثير منهم كانوا من السجناء أو من المنفيين، كثير منهم كانوا من المغامرين والباحثين عن فرص جديدة، كثير منهم كانوا يريدوا أن يتناسوا أو أي أن ينقطعوا عن البيئة الأوروبية التي كانت تزدحم عبر التاريخ بحروب وإشكالات وخلافات كبيرة. لذلك المستعمرون الذين ذهبوا إلى الولايات المتحدة الأمريكية أخذوا معهم مخترعات جديدة بدأت تظهر في أوروبا في ذلك الوقت، أخذوا معهم أيضا ثقافة، أخذوا لغة، أخذوا عادات وتقاليد، لكن لم يأخذوا التاريخ، أي أنهم لم يستدعوا خصوماتهم التاريخية العتيقة الموجودة في أوروبا لكي يستعيدوها مرة ثانية، وإنما استبدلوها بمحاولة التعايش. فتجد أن الإيرلندي الذي جاء من إيرلندا والذي جاء من ألمانيا والذي جاء من فرنسا والذي جاء من أي دولة أوروبية في ذلك الوقت حاول أن يتعايش مع الأقليات أو المجموعات الأخرى، وهكذا استطاعوا أن يؤسسوا لكيان بدأ تاريخه من تلك اللحظة. لماذا؟ لأن المستعمر الأوروبي الأبيض الذي ذهب إلى الولايات المتحدة الأمريكية أنهى التاريخ القديم في تلك الأرض عبر إبادة الهنود الحمر أو الذين هم سكان البلاد الأصليين، وإنهاء تاريخهم، بمعنى أن الأرض قد تم إلغاء التاريخ الموجود فيها. وعندما جاءوا لم يأتوا بتاريخ بلدانهم الجيوسياسي والاستراتيجي والصراعات، وإنما جاءوا برؤية تحاول الانعتاق نحو المستقبل. ثم أنهم لم ينشغلوا كذلك بالنظريات والاكتشافات العلمية، وإنما انشغلوا بتطبيق النظريات العلمية والاكتشافات في الواقع. بدأ الإنتاج الصناعي الأمريكي بدأ يزدهر بشكل كبير، مما بدأ يؤثر على المنظومة الاقتصادية العالمية. وبريطانيا التي انشغلت في الحرب العالمية الأولى ثم بعد ذلك في الحرب العالمية الثانية لم تستطع أن تجاري هذه القوة الجديدة الصاعدة التي تقودها صناعات متقدمة في ذلك الوقت وإنتاج كبير. ظهور الولايات المتحدة الأمريكية على المسرح العالمي، طبعا أمريكا موجودة منذ فترة طويلة، لكن ظهورها كقوة استراتيجية مركزية ومحورية طبعا توج في الحرب العالمية الثانية، عندما كان دخولها إلى الحرب سببا للانتصار، انتصار الحلفاء على هتلر وعلى اليابان. هذا الذي حدث أدى إلى أن الولايات المتحدة الأمريكية بدأت تفكر الآن بالخروج من عزلتها التاريخية نحو قيادة العالم وتسيد العالم. وفي الحقيقة جذور ذلك نجدها في المراسلات التي تمت ما بين تشرشل وروزفلت، لأن تشرشل كان يريد عبر 790 رسالة تقريبا استدعاء الولايات المتحدة الأمريكية لكي تشارك في الحرب. أدرك تشرشل رئيس وزراء بريطانيا في تلك الفترة أنه لا يستطيع أو أن أوروبا لا تستطيع الصمود أمام ألمانيا إلا باستدعاء الولايات المتحدة الأمريكية بثقلها الصناعي الهائل. ولم تدخل الولايات المتحدة إلا متأخرة، ودخلت بعد طبعا بيرل هاربر عندما هاجمت السفن اليابانية بيرل هاربر، واضطرت الولايات المتحدة الأمريكية للدخول في الحرب. لكن كان واضحا في ذهن روزفلت من اليوم الأول أنه هناك لكي يرث الإمبراطورية البريطانية، وهذا أدركه تشرشل ونجده حتى في المراسلات فيما بينهما، لأنه بدأ يخطط لمجال حيوي أمريكي في مختلف المناطق التي
يتواجد فيها النفوذ البريطاني، وفي القلب منها الشرق الأوسط. لماذا؟ يقول لنا التاريخ أن روزفلت اجتمع مع مجموعة من الخبراء وسألهم عن الهدف الاستراتيجي للتوسع خارج الولايات المتحدة الأمريكية، فقيل له في ذلك الوقت البترول، لأن البترول كان هو عصب الاقتصاد، عصب الإنتاج الصناعي، وبالتالي لابد من الحصول عليه، ولا يكفي أن يستخدم بترول الولايات المتحدة الأمريكية لهذا الغرض، لأن البترول إن نفذ فلن يعوض، فلا بد من بترول آخر. فكان الشرق الأوسط هو المرشح للتوسع الأمريكي، وهذا الذي حدث في قمة يالطا مباشرة في أعقاب أو في خلال الأيام الأخيرة، الشهور الأخيرة للحرب العالمية الثانية. التقى روزفلت وستالين وتشرشل في يالطا من أجل تدارس تقسيم نفوذ العالم. في تلك القمة بعدها مباشرة خرج روزفلت دون إعلام تشرشل بالمناسبة، وذهب إلى مصر والتقى بالملك عبد العزيز ملك السعودية، والتقى كذلك بالملك فاروق، وبدأ يؤسس لنفوذ أمريكي في الشرق الأوسط عصبه الأول هو الاقتصاد. الإعلان عن انتهاء التسيد الإمبراطوري البريطاني للعالم لم يتم في 1945، وإنما تم في عام 1956 في اللحظة التي نسميها لحظة السويس. لماذا؟ الحرب التي دارت في السويس في عام 56 كانت طبعا نعرف بريطانيا فرنسا وإسرائيل. كانت تظن بريطانيا وفرنسا وكلاهما إمبراطوريتان سابقتان ما زال يسيطر عليهما الحس الإمبراطوري دون الإمكانات الحقيقية الإمبراطورية، ظن أنهما قادرتان على أن تقوم بمثل هذه الحرب للسيطرة على قناة السويس. طبعا هنا تدخلت الولايات المتحدة الأمريكية وقدمت إنذاراً لبريطانيا بضرورة وقف الحرب، وقد اضطرت بريطانيا في ذلك الوقت تحت التهديد والوعيد بوقف الحرب. وكانت هذه اللحظة في التاريخ هي اللحظة التي أدرك العالم فيها أن للعالم سيد جديد هو الولايات المتحدة الأمريكية، وأن السيد القديم لا يستطيع أن يقف أمامه. ولذلك تسمى لحظة السويس باللحظة الفارقة ما بين إمبراطورية قد انتهت وما بين إمبراطورية قد أعلن رسمياً عن ولادتها. إذن النظام الدولي كما نعرفه اليوم ولد في نهايات الحرب العالمية الثانية، ولكن هذه النهايات لم تحمل تسيداً أمريكياً أوحداً، لأن القطبية في ذلك الوقت كانت متوزعة ما بين الاتحاد السوفيتي الذي أيضاً انتصر في الحرب العالمية الثانية. الحقيقة الروس يعتقدوا أنه لولاهم لما استطاع العالم أن يهزم هتلر، لأنهم ضحوا في ذلك أكثر من 20 مليون إنسان. وهذه مسألة طبعاً في التاريخ الروسي مسألة كبيرة جداً، أي الاحتفال بالانتصار في يوم 9 ماي في 9 من شهر 5 على القوة النازية، هذا يوم كبير في التاريخ السوفيتي وفي التاريخ الروسي كذلك. لكن الولايات المتحدة الأمريكية ورثت العالم بعد الحرب الباردة، بمعنى بعد انهيار الاتحاد السوفيتي في عام 1991 تبين أن هناك قطب واحد، انتهت القطبية الثنائية وأصبح لدينا القطب الأوحد اللي هو الولايات المتحدة الأمريكية، التي أرادت من خلال تفردها في العالم أن تؤسس لما تعتقده بأنه رسالتها، الرسالة الليبرالية، رسالة الهيمنة. في الحقيقة الليبرالية بالمناسبة هي مفاهيم لما تتعلق بالحياة الإنسانية في داخل أي دولة ربما يتفهمها الناس ويتقبلها، وهي في كثير منها جيدة، بمعنى المسألة الديمقراطية، حقوق الإنسان، التنوع وما إلى ذلك. لكن عندما تتحول الليبرالية إلى قوة وسلاح من أجل الهيمنة، هنا تصبح ممانعة عالمية. كيف فهمنا أن الليبرالية أصبحت أداة لنشوء إمبراطوريات أو نشوء قوى وأقطاب جديدة؟ في الحقيقة هذا بدا لنا واضحا في الصين. الصين عاشت قرنا يسمى بالأدبيات الصينية قرن الإهانة. هذا القرن امتد من أواسط القرن التاسع عشر من عام 1800
و1842 تقريبا بحروب تسمى حروب الأفيون، شنها الأوروبيون ضد الصين لإجبار الصين على فتح تجارتها أمام مادة الأفيون التي كان الغرب يتاجر فيها في تلك المنطقة. وأخضعت الصين لما يسميه الصينيون قرن الإهانة، قرن التدخل الأوروبي الذي منع تشكل هوية سياسية استراتيجية صينية في تلك المرحلة، وصولا إلى عام 1949 عندما انتصر ماو تسي تونغ طبعا في حربه ضد القوى الصينية التقليدية، وأسس الصين الشعبية. الصين في هذه الفترة اعتنقت الشيوعية طبعا، وماو تسي تونغ كان لديه رؤية للصين أيضا نابعة من الوعي الجمعي الصيني وليست مستوردة في الحقيقة من الخارج، وهذا الذي أدى فيما بعد إلى خلاف بينه وما بين ستالين الذي كان يقود الاتحاد السوفيتي، لأن ماو تسي تونغ لم يسر بالضبط على نهج ستالين العالمي فيما يتعلق بالشيوعية في ذلك الوقت، وإنما أراد أن يجعلها أكثر صينية كما فعل هوشيمينا في فيتنام الذي جعل من النسخة الشيوعية الفيتنامية مختلفة عن النسخة السوفيتية في ذلك الوقت. الصين بدأت تتقدم نحو الأمام. الولايات المتحدة الأمريكية لما نظرت إلى الصين نظرت إليها كدولة يمكن أن تساعدها في الحرب الباردة ضد الاتحاد السوفيتي، ولذلك ريغن فتح علاقاته مع ماو تسي تونغ، وبدأنا نرى علاقات أفضل بين الصين وبين الاتحاد وبين الولايات المتحدة الأمريكية. هناك 3 افتراضات خاطئة افترضها الاستراتيجيون الأمريكيون في علاقتهم مع الصين في السبعينيات وفي الثمانينيات. الافتراض الأول أن الصين لن تشكل تنافسا حقيقيا اقتصاديا مع الولايات المتحدة الأمريكية. لماذا؟ لأنه عام 1979 كان اقتصاد الصين لا يمثل أكثر من 5% من الاقتصاد الأمريكي، وبالتالي أنت لا تنظر إلى الصين كمنافس اقتصادي أبدا. الافتراض الخاطئ الثاني أن الصين كلما تقدمت اقتصاديا وكلما انفتحت كلما أصبحت أكثر حداثة، أكثر غربية، أكثر مركزية، توجها نحو المركزية الغربية، أكثر انفتاحا ليبراليا، وهذا في الحقيقة لم يحدث، لأن الصين استطاعت أن توائم ما بين الحزب الشيوعي وما بين الاقتصاد والانفتاح الاقتصادي. في الانفتاح الاقتصادي الصيني سار درجات، يعني أصبح يتضاعف في الحقيقة كل 7 سنوات مرة، والنمو الاقتصادي الصيني كان أكثر من 10% عبر سنوات طويلة، وتضاعف كل 7 سنوات مرة، ولكن الحزب الشيوعي وهيمنته على السياسة والداخل الصيني لم تتغير كثيرا. الافتراض الثالث الخاطئ أن الصين عسكريا دائما هي دولة متقوقعة على ذاتها، ليس لها اهتمامات إمبراطورية، وبالتالي سوف لن تمثل خطرا على الهيمنة الأمريكية. نحن نعرف الولايات المتحدة الأمريكية موجودة في أكثر من 750 قاعدة عسكرية حول العالم، متوزعة على 80 دولة، وهذا حجم لم يسبق لدولة في التاريخ الإنساني أن حققت هذا التوسع العسكري الهائل. نعرف أن موازنة الدفاع الأمريكية لعام 2023 هي 813 مليار دولار، وهذا أيضا رقم خرافي مقارنة بما ينفقه العالم من أموال على التسلح، ربما يعادل ما تنفقه 130 دولة من دول العالم. لكن الشيء المهم هنا أن الصين في توسعها الاقتصادي في التسعينيات ثم بعد ذلك في الألفية الجديدة، صحيح أنها أبدا لم تشر إلى نفسها كقطب عالمي. الصين بالمناسبة دائما ترى نفسها دولة لا تريد أن تنافس الولايات المتحدة الأمريكية. في كل خطابات الرؤساء الصينيين أو صناع القرار في الصين دائما يقللوا من تأثيرهم الدولي ولا يقارنوا أنفسهم بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذه استراتيجية النفس الطويل. وكنت قد قلت لكم في الحلقة الماضية أن الدول ذات التاريخ تتميز بعمق استراتيجي وصبر بعيد المدى أبعد بكثير من الدول ذات التاريخ القصير. الولايات المتحدة الأمريكية تاريخها
قليل قصير. هذه الدولة 200 سنة من الحضور على المشهد، وبالتالي ليس لديها ذلك الصبر البعيد. إنما الصين لا ترى إلى الزمن أنه زمن براغماتي قصير الأمد، بل تنظر إلى الدورات الحضارية، وهذا الذي مكن الصين من أن تنمو هذا النمو الهائل. وحتى عام 2014 لما نقرأ تصريح لنائب الرئيس الأمريكي في ذلك الوقت الرئيس الحالي جو بايدن، عندما كان يتكلم عن الصين كان يقول: دلوني على مخترع واحد أو على إنجاز تقني واحد تفردت به الصين. لأن الأمريكيين كانوا ينظرون إلى الصين أنها مبدعة في نسخ الإنجاز أو نسخ المخترعات، لكنها ليست لديها القدرة على منافسة الولايات المتحدة الأمريكية في الاختراع. هذه النظرة تغيرت بعد ذلك عندما بدأت الولايات المتحدة الأمريكية تدرك أن الصين تنافسها في الذكاء الاصطناعي، في الكمبيوترات الخارقة، تنافسها في صناعة التكنولوجيا المتقدمة، وأن النظرة القديمة عن الصين بأن المنتج الصيني منتج هو فقط مجرد نسخة، إنما تغير تغيرا جذريا. هنا بدأ الصراع مع هذا القطب الناشئ، القطب الصيني. والصراع هذا نشهده صراع تقني هائل من خلال محاولة احتواء الصين وعدم السماح لها بالتمدد تقنيا، خاصة في الجيل الخامس من الإنترنت ومشكلة هواوي التي تابعناها جميعا، ومحاولة الضغط على الدول لكي لا تشتري أو لا تبتاع التكنولوجيا الصينية. والتنافس لا يزال هائلا ما بين القطبين، القطب الناشئ اللي هو الصين والقطب الذي بدأ يتراجع ويذبل وهو الولايات المتحدة الأمريكية. إذن عندما ننظر إلى المستقبل نرى الولايات المتحدة الأمريكية وهي قطب سيبقى مستمر موجود، لكن قطعا وبإجماع المحللين الاستراتيجيين تقريبا نستطيع أن نقول أنه يتراجع. ونرى القطب الثاني وهو القطب الصيني يتقدم نحو الأمام وينافس ليس فقط في مجال الصناعات التقنية، وإنما ينافس كذلك جيوسياسيا، لأنك حتى تحمي استثماراتك العالمية، تحمي سلاسل التوريد، تحمي المناجم التي تأتي بها بالمواد الخام للصناعات، لابد لك من قوة استراتيجية سياسية عسكرية لكي تستطيع أن تستمر في دورتك الإنتاجية الفائقة. ومن هذا الباب يحتم على الصين أن تبدأ بالانشغال بالأبعاد الاستراتيجية والعسكرية عالميا حتى تستطيع أن تؤمن اقتصادها داخليا وتؤمن تجارتها واستثماراتها في العالم. لكن هل سيقف العالم عند قطبين اثنين، الولايات المتحدة الأمريكية والصين؟ الحقيقة أن ذلك لن يكون كما أعتقد هو الحال، وإنما سيكون لدينا شيء جديد، وهذا الذي ينبغي علينا أن ننتبه له بشكل مركز. هناك روسيا وهناك أوروبا. فما الفرق ما بين القطبية الروسية الجديدة والقطبية السوفيتية القديمة؟ وما هو دور أوروبا في الواقع القادم؟ هذا الذي ينبغي أن نفكر فيه وأن نتدبره بشكل يستطيع أن يشكل لنا العالم ربما كما سيكون في المستقبل.